هلا والله شباب، شلونكم؟ عساكم بخير يا ربي. طبعا اليوم عندنا مهمة انفق 20,000 من نقاط المعركة. طبعا هاي المهمة سهلة فوق ما تتصورون. المهمة كالآتي: انه نفتح صناديق ب20,000 قطعة ذهبية وراح تخلص المهمة بكل بساطة. تابعوا ويانا الفيديو. Here we go. شباب، سعر الصندوق الواحد 7000 قطعة ذهبية. إذا فتحنا صندوق واحد راح يعطينا 7000، إذا فتحنا صندوقين راح يصير أربعتاش، ألف قطعة ذهبية. إذا فتحنا 3 صناديق راح تصير 21,000 قطعة ذهبية. احنا المطلوب من عندنا 20,000، فهي اوتوماتيكيا المهمة هذه خلصت. اللي من زمان ما فاتح هذا الصندوق راح يلقاه سعره 700 قطعة ذهبية. راح يظل يجمع، كل صندوق راح يزيد 700، صندوق الثاني 1400، راح يجمعهن لما تصير 20,000 أو أكثر، فهي اوتوماتيكيا راح تنحل المهمة. هسه شباب وصلنا لنهاية الفيديو، أتمنى الفيديو يعجبكم. إذا عجبكم لا تنسونا من الاشتراك، أهم شي لأن القناة جديدة وجدا محتاجة دعمكم، واللايك وعلقنا تعليق حلو، وشكرا على المشاهدة.